أخيرا سحر حوارات نهت القصة تماما. عرفتنا التقرير الطبي اللي قاله الدكتور في تعب نيرة ومرض نيرة، وأكدت لنا حاجات كتير جدا هتعرفوها داخل الفيديو ده. ولكن قبل ما ندخل في تفاصيل الفيديو، الله يفتح عليك وينور عليك يا رب، وجمعة مباركة عليكم جميعا يا ناس يا محترمة، يلي فعلا تتشال على الراس. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. خد صلاة العظيم الأول، عطر لسانك بذكر الله، لا بذكر الله تطمئن القلوب. صلي على خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكمان بقى إيه، نخش في التحابيك وفي التفاصيل بتاعة الفيديو اللي الناس عاملة قصة من لا قصة، عاملة حوار من الله حوار. أبو نيرة موجود، لا أبو زيد ما بيظهرش، لا ده مقصر، فين يا أولادي كرة عيني، فين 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 فين. الموضوع اتلخص وخلص فضيناها زي ما بقول. طب ايه اللي حصل يا عم احمد؟ بص يا جماعه، اولا البنت زي ما احنا اتكلمنا بفضل ربنا سبحانه وتعالى وقلنا ان هي يعني بفضل الله خلاص بتتعالج علاج خلاص، يعني في المرحله الاخيره والامور بسيطه جدا. واحنا ده قلنا زي ما اتكلمنا وقلنا دي فيروس ودورة برد حادة وتغيير المناخ وحاجات زي كده، وطبعا من جودة الأكل اللي بيتعامل عليها تحديات وقصص زي كده. الأمور أصبحت واضحة، هي بخير، مليون في المية بخير وزي الفل إن شاء الله إن شاء الله. وهي دلوقتي يا جماعة قاعدة قدام كتابها وبتذاكر زي كل البنات، بناتنا الشطار. يعني خلاص، لان خلاص الايام كل سنه وحضراتكم طيبين، خلاص بنودع السنه الدراسيه بدخول الامتحانات بقى، وكل واحد مركز وهم مركزين، ويوسف كمان مركز، وابوهم مش سايبهم عشان خاطر الناس اللي بتقولي ده ابوهم بعيد. فين يا عم الحاج، انت فين ومش ظاهر؟ الامور ده يا جماعه يعني بشكل 100% خلاص خلصت، انتهت. طيب هي الفترة اللي فاتت كانت فين؟ زي ما قلنا كانت طبعا أم سما، ربنا يا رب يبارك فيها. نيرة بتشوف دايما في أم سما دي أمها رحمة الله عليها، يعني ربنا يرحمها. لأن نفس يا جماعة الأخت، يعني بالذات البنت، يعني خلانها مش مقصرين، سواء محمد او محمود، يعني ابو انجي او ابو احلام الكبير، وحسن يحيى، حتى حمدي، مش مقصرين معاهم. ولكن البنات دايما بتميل طبعا لخالتها، اخت امها، بتشوف فيها امها، بتشوف تفاصيل كتيره جدا. وكمان ام سما حنينه فيهم جدا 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 جدا. وطول الوقت كمان تلاقي لما الحاج محمود تغيب كده وتكون يعني مش ظاهره، بتلاقيها موجوده هناك على طول عند بنتها. وطبعا انتوا عارفين ام سما بعيده كل البعد عن السوشيال ميديا، لان طبعا الحاج سيد شخصيه محترمه، رفض ان هي تظهر وتبقى في الموضوع ده. كل واحد له حرية شخصية. الراجل شخصية محترمة. مش عايزين نقعد نتكلم كتير في القصة دي، ولكن الموضوع زي ما اتكلمت مع حضراتكم، القصة ما فيها خلاص تقرير طبي فيروس يا جماعة. الموضوع مش بالسهل. ودورة يعني دور كان واخدة برضو دور برد حاد، اتعلق لها محاليل، بتاخد جلسات الأكسجين، حاجات زي كده. والأمور إن شاء الله خلصت على خير وهتظهر، يعني يمكن في الفترة، ممكن النهاردة بكرة في بعده. في المهم إن هو في الأيام دي هتلاقوها ظاهرة معاكم وبتشكركم على الاهتمام والناس اللي سألت عليها، وهتقول ادعوا لي عشان داخله على امتحانات. هتسمعوا كل التفاصيل دي، هتسمعوا كل التفاصيل دي على قناة طبعا أم زياد، أو في كمان الانستجرام، أو عبر المنصات اللي هم بيظهروا فيها. وهتشوفوا توضيح كبير جدا. ومش شرط إن أبوها يطلع ياخد اللقطة على حساب بنت الراجل، يعني أكبر دليل هو عايز ياخد نمرة كان طلع.
قال بنتي وانا حابب اطمنكم ومش عارف ايه والحكايه والروايه. الراجل فاصل نفسه عن الموضوع ومركز في الواقع نفسه، ان هو يعني وممكن يطلع كمان بفيديو ويوضح لحضراتكم او باي رساله ما. الامور دي هتظهر مع حضراتكم خلال الايام اللي جايه، بدايه من النهارده هتشوفوا كل التفاصيل اللي احنا بنقولها ديت مش كلام عبث وخلاص وكلام بيتقال كده مجرد ان هو في حلقه بتتسجل او فيديو بيتسجل وخلاص على كده. كل اللي احنا بنقوله بفضل الله هتشوفوه في الايام اللي جايه ديت. خلاص خلاص الدنيا تمام، عشان خاطر الناس يقول لك ايه يعني فين محمود، فين سحر، فين العيله بتفرح، العيله مبسوطه والبنت تعبانه والبنت ما اعرفش ايه. مفيش منه الكلام ده يا جماعه، والله ما في منه الكلام ده. ناس البنت يعني معمول معاها الصح وزياده يعني. ولو في حاجه غير كده هنطلع نقول احنا مش على راسنا بطحه، ولا حد بيجي اخر الشهر بيحط في ايدينا كده. احنا قلنا اللي عندنا وانتم المفروض عرفتوا العبد لله ده ايه هو. وان احنا الناس كانت تقول لك انت طول الوقت بتطلعوا تطبلوا، سواء انا ولا حكاوي ولا ان احنا نطلع نتكلم كده على طول. لا، طول الوقت بنطلع نقول اللي يرضي ربنا، نقول اللي يرضي ربنا، وانتوا بقى بتاخدوها بمحمل تاني خالص. بمحمل لا ده احنا يعني مع حد على حساب التاني. لا، احنا مع الصح، احنا مع الصح على طول على فكرة. ولما حصل شفنا يعني تجاوزات واختلافات ومشاكل، كنا اول ناس واقفين بنصد الكلام ده، وهم زعلوا مننا. محمد زعل مني شخصيا، حمدي زعلان مني، زعلوا مني لان انا يعني بنطلع انتقدنا اشياء، وده واجب، وده واجب علينا للمتابع المحترم. ان انت امانه ان انا عليا ان انا لما اشوف حاجه غلط اطلع اقولها، لما اشوف حاجه غلط اطلع اقولها. ولكن محبتهم ومعزتهم موجود. ولما ازعل من حد، وده بقى عن شخصيتي، لما انا ازعل من حد يبقى انا بحب الحد ده. انما لو انا بتجاهل الكلام ومش فارق معايا، او هزعل منه ليه لان هو اصلا مش فارق لي. فلما انا بزعل من حد اكيد انا بحب الحد ده. وبجد انا كنت بعتبر الناس ديت فعلا هي قلت التاني. فبحبكم في الله واشكركم شكرا جزيلا. خلاص يا جماعه الموضوع يعني نقفل بقى بالضبه والمفتاح. البنت مركزه دلوقتي في مذاكرتها، خلاص بتاخد علاجها بشكل طبيعي وبشكل بسيط وسلس. الدنيا تمام. احنا كلنا بنتعرض وفي امر من كده وفي حاجات اكبر من كده بكتير، وربنا يشفيها يا رب. وهي دايما عندها المناعه بتاعتها اصلا تعبانه، فممكن كل شويه تقول مثلا يعني لا قدر الله هنا في بتاخد مثلا علاج وكلام زي كده. فان شاء الله الامور تتحسن، وربنا يا رب يشفي اولادنا وينجحهم يا رب حق لا اله الا الله. اشوفكم على خير وبحبكم في الله. وبشكر الناس المحترمه اللي بتكتب تعليق محترم، الناس اللي هي مريضه نفسيا ربنا يشفيهم.